السلام عليكم، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الوغ نعدلو لا كوريكسيون ديال ليكزارسيس نيميرو 7. الوغ بالنسبه لليكزارسيس عندنا ديتيرميني لو دومين دو ديفينيسيون دو اف et calculer les limites de f aux bornes de df, puis déterminer les branches infinies du cf dans les cas suivants. Alors اول حاجه خاصنا نحددو الدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون، موراها نحسبو لي ليميت ديال هاد كل فونكسيون بوحديتها او بون ديال الدومين ديفينيسيون ديالها، معنى او بون يعني في الاطراف ديال الدومين ديفينيسيون ديالها. على انطلاقا من دوك لي ليميت اللي غنجبرو غنحددو لي برونش انفيني ديال لي كورب ريبريزونطاتيف ديال لا فونكسيون اف. Alors, بالنسبة le premier cas ou le deuxième, troisième et quatrième, عندهم même branche infinie اللي غيكون هو branche parabolique. les directions ديالو غيكون هو l'axe désordonné. alors بلا ما نخدموهم كاملين بربعة بهم، دونك نديو غير اكزامبل واحد مثلا ديال لا فونكسيون الاولى. alors اول حاجه بيان سور خاصنا نحسبوا لا ليميت ديال اول حاجه خاصنا نحددوا الدومين ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون. alors بالنسبه لا فونكسيون عندنا fx égale 2x au carré plus 4x plus 1. alors الدومين ديفينيسيون ديال هاد لا فونكسيون، دونك كتشوفوا هنايا هاد لا فونكسيون سي اون فونكسيون بولينوميال. alors الدومين ديفينيسيون ديالها غيكون هو r. علاش؟ حيت ما عندناش هنايا المقام وما عندناش الغاسين، دونك غيكون الدومين ديفينيسيون هو r. alors نقدروا نكتبوا r ونقدروا نكتبوها سو فورم ديال ان انترفال باش يبان لينا مزيان لي بون ديال هاد الدومين ديفينيسيون. دونك r هي موال لانفيني بلس لانفيني. دونك هذا هو الدومين ديفينيسيون ديال لا فونكسيون الاولى، لا بروميير فونكسيون. alors دابا نمشيو نحسبوا لي ليميت ديال هاد لا فونكسيون او بون ديال الدومين ديفينيسيون، نمشيو نحسبوا في موال لانفيني وفي بلس لانفيني. alors نحسبوا لا ليميت، donc limite ديال f de x quand x tend vers moins l'infini égale، يعني غيكون لا ليميت ديال هاد لا فونكسيون هادي quand x tend vers moins l'infini. alors كتلاحظوا هنايا بان هاد لا فونكسيون سي فونكسيون بولينوم، وعندنا هنايا كنحسبوا لا ليميت في الانفيني. alors يكفي اننا نحسبوا لا ليميت غير في لو بلو هو دوغري، يعني كنديو لو تيرم اللي عنده اكبر اس بلا ما نمشيو نحسبوا لا ليميت هنايا وهنايا وهنايا، يعني تجبروا فورم انديتيرميني وما عرفت شنو تبقاو عاد تعملوا هذا. دونك نجنبوا ديك الطريقه، واخا حتى هي صحيحه، ولكن من الاحسن يعني من الاول يعني عندنا هاد القاعده هذه ملي كيكون عندنا فونكسيون بولينوم دونك كنحسبوا لا ليميت غير فين كيكون اكبر اس. دونك هذه ايغال ا لا ليميت ديال 2x au carré quand x tend vers moins l'infini. alors دونك اذا عوضنا x بموال لانفيني، دونك موال لانفيني او كاري كتعطينا بلس لانفيني، بلس لانفيني فوا 2 كتبقى بلس لانفيني. alors دابا كاين جوج ديال لي ميثود، يعني اما دابا تمشيو تكملوا على هذه، يعني نعملوا لا ليميت ديال اف اكس سور اكس نشوفوا شحال كتخرج لينا، عاد نمشيو نحسبوا لا ليميت في بلس لانفيني عاود نشوف شحال يعني شنو كتعطينا، واذا عطاتنا لانفيني عاود نحسبوا لا ليميت ديال اف اكس سور اكس. دونك فحال كيما بغيتو. alors مثلا نكملوا على هذه. alors هنايا لا ليميت ديال لا فونكسيون اف مول لانفيني عطاتنا بلس لانفيني. alors المرحله المواليه، دونك دائما ملي كتحسبوا يعني كيكون مطلوب منكم تحددوا لا برونش انفيني وكتحسبوا لا ليميت ديال لا فونكسيون في لانفيني سوا بلس لانفيني اولا مول لانفيني، كتعطيكم لانفيني يعني كتعطيكم سوا بلس لانفيني اولا مول لانفيني. alors شنو كنعملوا المرحله الثانيه؟ يعني انطلاقا من هنا ما نقدروش نستنتجوا حتى شي برونش انفيني، ما كنعرفوش واش يكون اسامبتوت اوبليك ولا برونش بارابوليك بلي 3 تيب ديالو. دونك شنو يعني شكون اللي غيحدد لينا هاد البرونش انفيني؟ دونك نحسبوا لا ليميت ديال اف اكس سور اكس على حسب الريزولطا ديال ديك لا فونكسيون ديال ديك لا ليميت عاد نحدو. alors دابا نمشيو نحسبوا لا ليميت ديال f de x sur x quand x tend vers moins l'infini. علاش؟ حيت دينا بموال l'infini دونك غنبقاو ماشي بموال l'infini égal. donc égal à la limite quand x tend vers moins l'infini. donc la fonction كامله كنكتبوها plus 4x plus 1 sur x. donc هنايا
بلا قلت لكم عاود تمشيو عمال وما عرفت شنو، مباشره نديو لو بلو هو دوغري في البسط وفي المقام. علاش؟ حيت عندنا بولينوم مقسومه على بولينوم. لو كان عندنا هنا لا سوم ديال لي فونكسيون مختلفين، مثلا عندنا اكس بلس غاسين اكس اولا اكس بلس 1 سور شي حاجه هيدا، يعني يكونوا لي فونكسيون مختلفين، ديك الساعه يعني غنخليوها دونك غنحسبوا لا ليميت في كل وحده بوحديتها. ولكن هنا عندنا بولينوم كامله مقسومه على بولينوم، دونك نديو اكبر اس في البسط على اكبر اس في المقام. دونك ايغال à la limite quand x tend vers moins l'infini قلنا غنديو 2x au carré sur x. donc bien sûr هنايا on va simplifier. donc حيت اذا مشيت عوضتو كتعطيكم فورم انديترمين، دائما حاولوا ما امكن تعملوا لي سامبليفيكاسيون. donc égal la limite quand x tend vers moins l'infini ديال 2x. alors هاد la limite شنو كتعطينا؟ donc x اذا عوضنا بموال انفيني donc عطينا موال انفيني فوا 2 كتبقى لنا موان لانفيني. الوغ هنايا شنو نقدروا نستنتجو؟ دونك كنت عطيت لكم شرحت لكم في ديك يعني في الدخله ديال لابارتي ديال لي برونش انفيني، شرحت لكم هذا الشيء. الوغ اذا حسبنا على ليميت ديال لا فونكسيون في لانفيني عطاتنا لانفيني، دونك المرحله الثانيه كنحسبوا لا ليميت ديال لا فونكسيون سور اكس. ياك اذا عطاتنا لانفيني في حال هنايا، الوغ لانتربريتاسيون هنا شنو غتكون؟ غيكون سي اف il admet une branche parabolique de direction l'axe désordonné au voisinage de moins l'infini هنايا. ياك alors اذا عطاتنا 0 alors كيكون هنايا برونش بارابوليك دو ديريكسيون لاكس دي زابسيس. واذا عطاتنا عدد دونك كنمشيو نحسبوا. دونك هاد لي كان نشوفوهم في 5e و في 6e فونكسيون. alors دابا عطاتنا قلنا هاد لا ليميت ديال اف اكس سور اكس عطاتنا لانفين، دونك غيكون برونش بارابوليك لي ديريكسيون ديالو هو لاكس ديزوردوني. بالحق حتى نمشيو نعملو ديال لا ليميت في بلس لانفيني باش نعملو انتربريتاسيون وحده. اللي بغى يعمل دابا انتربريتاسيون موراه عاوتاني في بلس لانفيني يعمل انتربريتاسيون ماشي غلطه، ولكن من الاحسن يعني نعملو انتربريتاسيون وحده. دونك دابا سالينا مع مول لانفيني، دابا نمشيو لبلس لانفيني. alors لا ليميت ديال f x quand x tend vers plus l'infini même chose كنعاودو نفس الخدمه. donc 2x au carré plus 4x plus 1 le plus haut degré تما كنحسبوا la limite quand x tend vers plus l'infini ديال 2x au carré. donc كتكون bien sûr plus l'infini au carré كتبقى plus l'infini fois 2 هي plus l'infini. alors la limite ديال f x في l'infini عطاتنا l'infini. alors la deuxième étape شنو غنعملو؟ نمشيو نحسبوا la limite ديال f x divisé par x quand x tend vers plus l'infini. حيت هنايا عندنا plus l'infini دونك كنبقاو ماشي بنفس l'infini اللي عندنا هنايا. égal même chose كما عملنا قبيله. tend vers plus l'infini la fonction كامله 2x au carré plus 4x plus 1 divisé par x le plus haut degré quand x tend vers plus l'infini 2x au carré sur x. donc bien sûr on va simplifier كتبقى لنا la limite quand x tend vers plus l'infini ديال 2x égale alors plus l'infini fois 2 كتعطينا plus l'infini. donc la même chose هنايا. donc la limite ديال f x sur x عطاتنا l'infini. alors غيكون عندنا برونش بارابوليك لي ديريكسيون ديالو هو لاكس ديزوردوني au voisinage de plus l'infini et moins l'infini. donc هي l'interprétation عملتها هنايا. donc CF admet une branche parabolique donc de direction l'axe désordonné au voisinage. donc هي كنت نسيتها هنايا عملت كل وحده بوحديتها. دونك هنايا عملت au voisinage مول l'infini، عاوتاني ساليت مع بلس l'infini، عاد عملت هذا الانتربريتاسيون. قلت لكم تقدروا تجمعوهم في وحده. دونك غتكون غير انتربريتاسيون بوحده يعني وحده غتكون جمعه كلشي. دونك غيكون admet une branche parabolique de direction l'axe désordonné au voisinage du plus l'infini et moins l'infini. alors d'abord نمشيو l'exemple 5 et 6.